جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. يا ربي، يا الله يا بنتي، ليكو ليكو شو هاد؟ يمكن حدا نسيانها هون وما منتبه عليها يا حرام. ليش شو فيها؟ قميص وكنزة. علي قلي لشوف انت بتلبس قمصان؟ خذ لهذا القميص انت. وجيفان انت خذ الكنزة كمان يا ابني. انا قلبي حاسسني انه شي ختيار معصب تاركهم هون على هي الطاولة وراح. بس يا ويلك اذا بتنادي لي يا ختيار. علي؟ اخي علي. نعم. يمكن في حدا نسيان اغراضه هون بالتاكسي اللي جبت لي اياها. عن جد؟ ايه. بس انت استأجرت التاكسي، يعني صاروا الاغراض الك، مزبوط؟ لا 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 لا، انا هذا الشيء ما بقبل فيه، مستحيل ابدا اخذ شيء مو بس هدول الاغراض يا اخي. كارينا اشرحي له انت بقى. جدي حبيبي انت يلي لقيتهم فصاروا كلهم الك. يعني انتم بدكم تبكوني وانا رايح؟ انتم رح تضلوا ببالي على طول. يلا خاطركم. اسمع، لا تطالع ايدك من الشباك بالقطار، ولا تتخانق مع حدا بدوب بالقطار، واول ما توصل على البيت لازم تتصل فيني. ماشي يلا خاطرك. الله يكون معك. خاطرك. خاطركم.